ايدك. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله بخير متابعينا الكرام، اتمنى انكم تكونوا بصحه وعافيه. بهذا الفيديو راح اتكلم لكم على غساله كلش حلوه ماركة انترناشونال. لكن قبل ان نبدا الفيديو حبيت انوه على شغله بسيطه، واللي هي المسابقه ابتدت من اليوم. يعني اللي كان منتظر المسابقه وما فاز بالمسابقات اللي قبلها يقدر يشارك، وان شاء الله تكون فرصته بالفوز كبيره ويانا. شلون تشترك بالمسابقه؟ نزلنا فيديو قبل هذا الفيديو تقدر تشوفه بشروط المسابقه كلها، من التفاعل. اذا كنت انت باليوتيوب تقدر تفاعل ويانا باليوتيوب، اذا بالفيس تقدر تفاعل ويانا بالفيس، او بالتيك توك تقدر تفاعل ويانا بالتيك توك. راح ناخذ 9 اشخاص فائزين يكونون اكثر اشخاص متفاعلين ويانا خلال هذا الشهر. يعني تتفاعل ويانا خلال هذا الشهر الكامل، راح تكون من ضمن اللي راح يدخلون القرعه بالفوز بجوائز قيمه من شركه الاخوين، مثل ما قلنا لكم موعد المسابقه بالشهر الثاني. خلونا نبدي نشرح على الغساله اللي ويانا اليوم. اليوم غساله الانترناشونال راح تكون بيها حجمين. هذا الحجم يعني 15 كيلو، وعندنا الحجم ال 22 كيلو راح نتكلم لكم عنه بعدين. تقربوا لهم. حجم ال 15 كيلو وجهه كلش حلو، راح يكون وجه جام غير قابل للكسر، ماركة انترناشونال. راح تشوفون الازرار شلون مخفيه. عندكم هذا القبق من نفتحه راح تطلع عندنا الازرار هنا مخفيه، تقدر تتحكم فيها بالنسبه للغساله. وايضا السطح مالته راح يكون زجاج مدعم. هواي عالم سالوني على الزجاج، يقولون الزجاج ينكسر. هذا الزجاج غير قابل للكسر، يعني يتحمل الحراره ويتحمل البروده. اذا انت جبت مي حار وتخلي مي بارد كلنا نعرف الجام ينكسر، لكن هذا الجام ما راح ينكسر لانه جام مقاوم. راح نشوفكم الحوض الداخلي بالنسبه للغساله. هذا الحوض الداخلي صار لهم اياه حوض كلش كبير، ويغسل غساله يغسل بطانيه نفر. راح تجي وياها صونده مال مي خاصه باضافه المي بالنسبه للغسل او بالنسبه للمجفف. هذه الغساله راح تكون بها ماطورين، ماطور للغسل وماطور للمجفف. تعال خلينا نشوفهم المجفف. مجفف ايضا راح يكون مناسب نوعا ما، بتوربو كلش حلو، يعني يعطيك غسل او تجفيف كلش قوي بالنسبه للغساله. تحكم الغساله كلش سهل. راح تكون عندنا 3 ازرار. عندنا هذا الزر التايم كنترول، من خلاله نقدر نتحكم بالغساله. وعندنا هذا الجير بوكس او التايم كنترول الثاني، عن طريقه نقدر نتحكم بتصريف المي. والاخير اللي هو الجير بوكس الخاص بالتجفيف، عن طريقه نقدر نتحكم بتجفيف الغساله. هذه الغساله راح يكون عليها عرض خاص بفتره محدوده جدا، راح يكون سعرها 179 الف دينار. متوفر توصيل كل محافظات العراق. عنوان الشركه بغداد عنوان الشركه بغداد كراده خارج، مجاور شركه سامسونج مقابل مدرسه الامام جواد. متوفر عروض جمله وخاصة لأهل الجملة. ضمان هاي بيها لمدة سنتين كاملات. بالنسبة للماطور سيلوني على الماطور. هذه راح تكون بيها دبل ماطور للغسل وماطور من المجففة أعزائي. هواي سيلوني على الماطورات المستخدمة بهذه الغسالة هي ماطورين، راح يكون ماطورات كورية أصلية، يعني مو جير بوكس. ماطور للمجفف وماطور للغسل. راح يكون ملفات النحاس، يعني يتحمل درجة الحرارة العالية ويتحمل الشغل القوي. بالنسبة لهذا الحجم حجمه 15. خلينا نشوفكم الحجم الأكبر مالته. عندنا هذا الحجم، تعال تقرب لهم. عندنا هذا الحجم 22 كيلو، ايضا تقريبا 23 كيلو. راح يكون وجهه جام، راح يجي ب6 الوان. طبعا ديش راح تجي ايضا ب6 الوان، اللون الماروني واللون الازرق واللون الابيض واللون الاخضر، كل الالوان اللي تحبها انت موجوده بها. عندنا هذا حجم 22 كيلو. الفرق عنهم عن ال16 راح يكون موجود بها جير بوكس لغسل البطانيه، يعني تقدر تخليه رقيق برنامج الغسل، وتقدر تخليه قوي بالنسبة للبطانية. إذا بطانية تقدر تخليه عادي، وإذا رقيق للملابس القوي العادية اللي يعني ما تحتاج قوة بالغسل. عندكم أيضا بقية الجير بوكس، منها تصريف المياه. هذا العتلة تقدر تشغل بها الغسل، وهذه تقدر تشغل بها المجففة. الحوض مالتها كلش حلو. راح نشوفكم حوض الغسل، حوض كلش كبير وواسع نسبيا. النايلون المستخدمينه هو نايلون مقاوم كلش قوي. ايضا عدد دورات الماطور 1300 دورة بالدقيقة. هذا بالنسبة للغسالة. اما بالنسبة المجففة ايضا راح يكون حجمها كلش كبير مثل ما تلاحظون، وراح تكون بيها ماطورين، يعني مو ماطور واحد، يعني تغسل بطانية. شوفوا هذا الحجم
وشوفهم هذا الحجم. هذين الحجمين المتوفرات في الغسالة. بالنسبة لسعر ال 22 او تنباع بالسوق هاي من ال 22 ل 24 23، لان الغسالة الجديدة ما يكتبون الكيلو عليها، لكن هاي الحقيقة مالتها هي 22 كيلو، راح يكون سعرها 259 ألف دينار، متوفرة عند شركة الأخوين مثل ما قلنا لكم، ضمان بها لمدة سنتين، أيضا دبل ماطور للغسل وماطور للمجفف. فأتمنى تكونوا استفادتوا من هذا الفيديو، وبنهاية الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. تابعوا الفيديو، حياكم الله وألف هلا بكم. قبل أن ننهي الفيديو، توصيل موجود كل محافظات العراق، أيضا متوفر جملة ومفرد. حياكم الله وألف هلا بكم. وقف.